شيء حبيت نشكركم فريمون يعني كل شيء حبيت نشكركم خاطر ما تنبيش بقى انه يكون برشا صحفيين حاضرين خاصه بعد الزيفينمون اللي صاروا اليوم ونترحم على عائلات الشهداء ان شاء الله ربي يصبر عائلاتهم وان شاء الله ان شاء الله تكون معنا ميساج بالحق معنا اليوم كنا حاسين ما نحبش ندخل برشا في الموضوع هذا ما كنا حاسين ان الامرتيم الموجوده ولا السوجي هذا خاصه نحن بعد حكايه الصحفيين اللي عندنا في ليبيا زاد معنا على شاك فوا نقلقوا اكثر معنا كي تجي معنا كيما حبيت نذكركم فيرست تي في سي تو ان بروجي لانسيناه اون 2014 بروجي يجمع ما بين قناه تلفزيونيه جينيراليست لوكاسيون فيمينين وما بين مشروع جامعه خاصة في التعليم العالي في ميدان السمع البصري لنا الانستيتيو انترناسيونال دوميريك الاوديو فيزيوال اللي انحل في سبتمبر اللي فات. فيرست تي في بدات البث التجريبي نتاعها في رمضان اللي فات رمضان 2014 شفنا فيها ديزيميسيون كيما نجوم بلادي قمرة 14 وميسيون كانت فرمي ديزيميسيون اللي ناشئة عندنا هي دوسيات نتاع سفيان شرابي ومدير كتاري زملائنا الصحفيين اليوم في ليبيا اللي ما عندناش عليهم خبر اليوم لمدة 128 يوم 168 يوم إن شاء الله ربي يخبرنا خبر طيب خوشالمون قاعدين نخدم مع وزارة الخارجية على الموضوع هذا ومع سيلول دو كريز وإن شاء الله الموضوع هذا يعني تعبنا برشا بالحق في توت لون دو ليكسبيرونس في فيرست تي في وكان ديما بالنسبة لنا دي في كل ميسيون نلانسوها جديدة ولادنا مش معانا كانت معناها ميساج إنه ننجحوا على خاطرهم وننجحوا لينا إن شاء الله ربي يوفقنا. L'émission originale, donc on cadre mon sport en même temps, on cadre une partie culinaire, puis le partenaire interne à l'hôtel Regency. Femme First Mag, Inch'Allah, prochainement qui va être lancé ma Najla Ben Abdallah. Ou femme l'émission, les Jamatna Lyon, les fait Barcha Bouquet, Barcha Stress, Barcha Amal, Barcha. Émotion. beaucoup d'émotions liées à Nosdinek. Paris, Brahma Loul, ou Artelijet, tu fais qu'elle est à Nosdinek, qu'à Tunisien, qu'à la culture tunisienne. Je suis Nosdinek, mais je suis Arras au Féotel, on va faire le scénario, le réalisateur, l'équipe productrice, les équipes journalistiques, ça a donné forme et la surprise, quand on est jeune et qu'on prend des responsabilités, on est deux fois plus sanctionné, deux fois plus jugé, mais en même temps on est deux fois plus élogé une fois que ça réussit. La production d'Anos Dinek, Kent, elle a été réalisée par la société Force Production.